بسم الله الرحمن الرحيم، وأهلا وسهلا بحضراتكم مع فيديو جديد على قناتكم قناة السلامة. أولا بسعد دايما بأن أنا أبقى بعمل موضوع وأتكلم فيه وأبقى عايز أنشره وعايز الناس كلها تطلع عليه. ببقى سعيد ان جايز حد يستفاد او حد ياخد معلومة. عشان كده دايما كل فترة بحاول اتكلم في موضوع مختلف، موضوع جديد، نقط ما تغطتش، محدش اتكلم فيها، محدش سلط عليها الضوء، بحيث ان هي تاخد القدر الكافي من التوعية والاهتمام. ودايما انا بتكلم بالحاجة البسيطة، الحاجة السهلة اللي توصل لكل حد بكل العقليات والمستويات، بحيث ان هي تقدم له نوع من النصيحة او البعد عن ارتكاب اخطاء قد تؤثر على الأموال والممتلكات أو الأرواح والممتلكات. النهاردة موضوع الحلقة حاجة جديدة يمكن محدش يتكلم فيها خالص كالمعتاد يعني. هنتكلم عن انهيارات أو انهيار العقارات. ظاهرة انهيار العقارات ديت ظاهرة معروفة، حوادث بتحصل باستمرار في أماكن وفئات أو تصنيفات مختلفة، حاجات في سواء قرية سواء مدينة سواء في أي مكان، يعني وارد جدا إن بيحصل الانهيار. وانا بتكلم في الموضوع ده لان انا شايفه ان هو يعتبر موضوع هام جدا، لان انهيار عقار معناه بالتأكيد حدوث خسائر. انا بتكلم على العقارات المأهولة مش العقارات المهجورة، لان المهجورة دي مش محتاج اعمل فيديو وانصح الناس عليها، يعني رغم ان في حاجات معينة ممكن تتقال ان ما نركنش جنبها وما نوقفش تحتها وحاجات كده، لكن خلينا في المأهولة اللي الناس ساكنة وقاعدة وماهيش عارفة انها في خطر جسيم. فأقل او ابسط الخسائر نقدر نقول خسائر مادية. دي لو حصلت يعني ده انجاز، يعني يحمده ربنا او نحمد كلنا ربنا. لكن الكارثة، واحنا ممكن نصنف حوادث انهيار العقارات بانها حوادث كارثية، هو خسائر الارواح. هبسط الموضوع واحط شوية نقط بسيطة جدا محددة. ليه الانهيار بيحدث وازاي بيحدث؟ لما يحصل مسببات الانهيار هيتم. طب هيتم ازاي؟ بعد ده كله الشيء المهم اللي احنا لازم نهتم بيه، ما هي الدروس؟ ما هي النصائح؟ ما هي التوصيات عشان نتلافى فقد لأرواح أو ممتلكات؟ منهجي طول عمري الحمد لله إن هو دايما بعد أي حدث أو أي حادثة أو أي وقعة أو أي موضوع، إن كنت دايما أمسك ورقة وقلم وأحاول أحط 1 2 3 نقاط نجاح زائد نقاط سلبيات. النقاط السلبيات دي ده على المستوى العمل الداخلي. السلبيات كانت 1 2 3، هل دي متكررة فيؤخذ فيها إجراء ولا دي جديدة؟ طب الجديدة دي نعمل ايه مع الرجالة اللي معانا والقوات بحيث ان احنا نتلافى الخطأ المفاجئ اللي حصل ووقعنا فيه ده؟
هل ده محتاج تدريب؟ هل ده محتاج توعية اكتر؟ هل ده استهتار فيتجازوا؟ لا، هم عارفين بس استهتروا في اللحظة ديت. المحصلة انا قصدي اقول ايه؟ انا طول عمري معترف بضرورة اتخاذ المنهج العلمي طريق في حياتنا وفي عملنا. اللي ما بياخدوش الطريق ده هم حرين، حتى لو نجحوا، يعني حتى لو الدنيا ماشية معاه وناجحين ونجوم، بس في النهاية هيسأل وهو لم يؤدي الأمانة، بل بالعكس كان بيتعمد استمرار الأخطاء ويتعمد عدم تعليم اللي تحته، أو يتعمد عدم نشر معلومة جديدة وتوعية جديدة عشان يفضل هو زي ما بيقولوا ديك البرابر، يعني فرخة بكشك قدام الأكبر منه فما يظهرش غيره. ما علينا، دي ناس مريضة، دي دايما بتبقى ما هيش عارفة ان في لحظة من اللحظات هيبقى في حساب وعقاب. المهم خرجت بره الموضوع شوية معلش انا بعتذر، لكن خلينا نتكلم على النقاط اللي حددناها ونقول اول سؤال عشان نفرمط الموضوع لنقط محددة ونستخلص النتائج. ادي لحضراتكم نصائح او توصيات، يبقى انا كده غطيت الموضوع وحققت ان الاستفادة اللي المفترض توصل. اول حاجة من اسباب او مسببات انهيار العقار تقادم عمر المبنى. معروف جدا ان كل مبنى له عمر افتراضي، مش المبنى بس، هو اي حاجة في هذه الحياة لها عمر افتراضي. احنا نفسنا لنا عمر افتراضي، كل حاجة، المعدة العربية مش عارف الايه، قطعة الغيار، كل حاجة. مفيش دوام الا لله سبحانه وتعالى، فيما عدا ذلك اي حاجة في الكون لها عمر افتراضي. فلازم نبقى عارفين ان المبنى ده، انا رايح اشتري شقة مثلا في مبنى بقاله 60 سنة ويجي يحاسبني على سعر يكافئ مبنى جديد، ده مثال يعني. لو انت دفعت نفس القيمة في مبنى بقاله 60 سنة عشان الفيو والموقع والكلام الفارغ ده كله، ودفعت فلوس، انت كده بترمي فلوسك في الارض وبتعرض حياتك للخطر، لان عمر المبنى ده بقى له قد ايه، لازم تحسبها كده. طيب يبقى اذا اول حاجة قلنا التقادم وهو عمر المبنى الافتراضي. في حاجة تانية، ممكن المبنى يكون في حدود عمره الافتراضي ولكن استغل في غير الغرض المنشأ على أساسه المبنى. بمعنى احنا لما بيجي اي حد بيبني اي حاجة بيروح لشركة بيجيب مقاول ايا مكان، المهم في النهاية بيبدأ بالرسومات الهندسية، بعد كده بيبدأ بالتراخيص، بعد كده بيبدأ التنفيذ. في لحظة التنفيذ ديت بيكون في اتفاق ترجم لرسومات هندسية في الورق، هو حضرتك عايز تبني ايه. طيب هل انا عايز ابني محلين تحت وثلاث ادوار فوق؟ طب الثلاث ادوار دول ايه؟ سكن، جميل. ولا عايز اعمل المبنى كله مول تجاري؟ ولا عايز اعمل المبنى شقق كله ما فيهوش محلات؟ كل حاجة من دول بتفرق مع المهندس وهو بيصمم الرسومات الهندسية نقدر نقول الخامات اللي هتتحط لتكافئ الطلب اللي انت طلبته اللي انت عايزه. فمبنى سكني غير مبنى اداري غير مبنى تجاري غير مخازن. طيب لو المبنى، ودي طبعا ظاهرة بتحصل كتير، المبنى كان سكني فجأة استغل في غير الغرض المخصص ليه او غير الغرض المنشأ عليه، فبدأ دور الارض يعملوا محلات، بدأ فوق يمشي السكان او يضحك عليهم،
او ظروفهم اتغيرت يديله تعويض، وواحد يجي يشتري الشقة اللي فوق ديت ويقوم عاملها مخزن للمحل بتاعه اللي تحت، شويتين عايز الشقة اللي بعدها، شويتين، وهكذا. عقارات وسط القاهرة بالكامل بنسبة 90%، وأنا مسؤول عن الكلام اللي بقوله، مستغلة في غير الغرض المنشأة به أو له. كلها تحولت إلى أنشطة تجارية وتخزينية بل وصناعية. يوم جاي الشقة مقلبها إلى ورشة فيها مكن وفيها خامات وفيها. المهم كلنا عارفين الكلام ده، كلنا يعني مش هنتفاجئ باللي أنا بقوله ده، لكن تمت إجراءات ومكاتبات ومحاضر وخلافه إلى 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 يعني كل واحد مسؤول عمل اللي عليه. لكن خلينا نقول جاب نتيجة أو ما جابش، مش هو ده الموضوعنا في المحاضرة، لكن بالفعل في تجاوز أو تغيير لنوعية النشاط المنشأ على أساسه المبنى، وتحول إلى مخازن وصناعي وتجاري وخلافه. طيب ده سبب من أسباب الانهيار. طيب في سبب كمان، زيادة أحمال على المبنى سليم وكل حاجة، بس فجأة أم مزود دور 2 3 4. ده مخالف للإنشائي والتصميم الإنشائي اللي تم عليه المبنى إنه هيبقى 4 أدوار، فتحطت له خامات على إنه 4 أدوار. لما يبقى 9، لما يبقى 7، انت ايه بالظبط كده؟ بالظبط كده زي اللي ايه، واحد بيعرف يزق عربيه، فتقول له الله طب ما تشيلها افضل، ما دام قدرت تزقها بتقدر تشيلها. طب مش منطقي، بس هو قام حاططها له على كتفه، اكيد هتاخده تقع. ده مثال يعني. في احد المسببات برضو الاخرى، وهو المبنى في عمره الافتراضي، ولكن خدوا بالكم من الجزئيه ديت اللي هي 99% بتحصل، مفيش صيانه بتتم للمبنى. مفيش صيانه بتتم لان الصيانات انواع طبعا، بس خلينا نتكلم في الصيانه اللي هي تضر او اللي لازم تتعمل عشان منع الضرر للهيكل بتاع الانشائي للمبنى. ديت نقدر نقول انا اختصرت لكم المسببات على سبيل الحصر اللي بنتيجتها عمارة ممكن تقع. تمام؟ كل دي اسباب طبيعية، ما جبتش لا قدر الله حصل زلزال وقلنا المفروض المبنى بينشأ ويبقى معمول حساب بكود الزلازل لا، انا ما اتكلمتش في الحاجات الطارئة، ما اتكلمتش في الغش في الخامات، المقاول لو انت مش قاعد وفاهم وواعي ممكن يقلل في نسبة الحديد، الاسمنت، ما دخلتش انا في الباب ده خالص. انا بفترض مبنى سليم جدا مطابق للمواصفات، لكن احنا قصفنا عمره بالحاجات دي خلاص. فديت الايه المسببات الطبيعية. لكن في بقى مسببات غريبة شوية، يعني بدون زعل انا هسميها اسباب غبية وملهاش وصف يتقال غير انه غباء. يعني انا حاولت انتقي جملة او تعريف مختلف عن لكن ما لقيتش، وانتوا هتوافقون الرأي لما نيجي ندي مثال. واحد شال عمود او اعمدة رئيسية في الدور الارضي، طب ما طبيعي المبنى هيقع، يعني اكيد ملهاش وصف غير الغباء. طيب بيت من حوائط حملة، لازم ننوه هنا ان احنا عندنا نوعين من الانشاء، نوع اعمدة قواعد واعمدة كويس، ونوع تاني بيبقى ممكن قواعد او مفيش قواعد بس بعد كده طلع بايه؟ حوائط حملة. الحوائط الحملة ده الحوائط نفسها هي اللي شايلة المبنى فوق بعضه،
تمام. دي بيبقى معروف ان لها محاذير، ان ما ينفعش اشيل حيطه، ما ينفعش ازود عن الارتفاع المقرر هندسيا للمبنى ده، فما ينفعش او مزود 3 4 ادوار وكل ده على طوب، يعني ما ينفعش، هيقع. المهم، فلا من الاسباب الغبيه اللي قلنا عليها ان يجي يشيل حيطه من الحوائط الحامله دي. في امثله كتيره ما بين انا حطيتها في الوصف في الاول، وما بين انا على مدار الفيديو قاعد احطها لصور وامثله لحوادث حصلت وانهيارات حصلت، بحيث تقرب الصوره وتوضح لحضراتكم انا قاصد ايه. ويمكن كل اللي هيسمعني على طول هيجمع حاجة أراها، سمع عنها، شافها بعينه، لأن الحاجات ديت بتحصل كتير وبنشوفها كلنا، يعني مش أنا لوحدي على أساس كنت في المجال، لأ. في برضو حاجة ودي تانية تتجاوز مرحلة الغباء، يعني ليفل أعلى شوية. دي بأمانة والله مش بظلم حد، بس دي أنا يعني هحاول أجيب لكم الصور برضو وأعرضها. أنت متخيل لما يبقى بيت طين مثلا ينفع أطلع فوقيه سقف خرساني ودور فوقيه؟ أكيد بالعقل لأ. طيب لأ، حصلت. طيب ينفع مبنى بقاله 100 سنة معمول دور واحد بالحجر، الحجر لو بيبقى عريض ده كويس، اقوم جاي وهو سقفه خشبي، اقوم جاي حاطط عليه سقف خرساني، واطلع استغل السقف الخرساني ده بان اطلع فوقيه 4 ادوار. طب ازاي؟ طب ما انت اصلا الحجر اللي انت او الاساس او الجزء الاولي اللي انت طلعت فوقيه من على الدور الارضي ده او الدور الاول ما يستحملش. شفنا ونزلت بنفس حوادث زي كده وكان في ضحايا. البني ادم اللي جه سكن او قاعد، انا معرفش هم بيبقوا منهم فيهم ولا بيأجر ولا بيبيع، لكن مش ده موضوعنا. لكن بني ادم جه جاب اسرته اقام في شقه دفع فيها فلوس، بيدفع تكاليف، في حين انها قنبله موقوته في اي لحظه هتقع وبتقع. وعشان اقربها لكم، يا ريت يمكن رود الفرج اتشال فيها كتير، لكن كانت الميزه دي موجوده، او مش عارف الاقي وصف بصراحه، في مناطق زي رود الفرج كانت فيها انهيارات كتيره بسبب اللي انا بقوله، اللي انا قلته ده. بيت حجر رمى عليه سقف خرساني طلع، بل الانكت من ذلك بعد ما عمل السقف الخرساني ده قام طلع بعمدان، سبحان الله، وطلع بعمدان وكمل. ما علينا، المهم ربنا يرحم اللي توفوا. وانا غرضي ان انا بقول الكلام ده عشان نوقف هذا النزيف، نوقفه. انا مش عايز حاجه من حد، ولا انا يعنيني حاجه من حد، ولا يعنيني ان انا عملت ولا ما عملتش، لكن يعنيني اتكلم في جزئيه محدش قالها عشان الناس تاخد بالها، تحذر. واحد باذن الله هيستفيد بكلمه واحده دي عندي بالدنيا، واحد هياخد حذره وهينجو دي عندي بالدنيا كلها وما فيها. ما علينا. المهم نرجع بقى نقول ازاي بيحدث بقى دي المسببات. طب لما يحدث الانهيار على سبيل الحصر هو نوع من 2، يا انهيار كلي يا انهيار جزئي. الانهيار الجزئي ده ممكن يبدأ ببلكونة وقطمت ووقعت، جزء من المطبخ او سور المطبخ او سور او حته سور المطبخ او حته وقعت، جزء من سقف وقع. طبعا في ناس هتستغرب يعني ايه جزء من سقف يقع؟ لا بيحصل، لان في ناس بتبدا تطلع الدور، ما بتطلعش السقف. لما بتبني بدور جديد ما بتعملش السقف حته واحده،
يعني بمعنى يعمل 4 جدران أوضة ويدي لهم سقف، يجي معاه فلوس تانية يقوم عامل بارتيشن تاني مكمله جدران ويحط له حتة سقف بعدها، وهكذا وهكذا لحد ما تلاقيه على مدار سنة 3 سنين بنى شقة جديدة، لكن ما صبش سقف كامل. المهم يعني ما علينا. يبقى إذا انهيار جزئي أو انهيار كلي. الانهيار الجزئي ده، الانهيار الكلي خلاص كولابس وقعت خالص، لكن الانهيار الجزئي مؤشر لأن ممكن يتبعه انهيار كلي. لو وقع جزء مؤثر في المبنى، مؤثر إنشائيا في هذا المبنى، لا هيجيب المبنى كله. يبقى بالتبعية خلينا نقف عند أو الانهيار يا كلي يا جزئي. تمام؟ الكلام ده معناه ايه؟ وليه انا بقوله؟ وايه التوصيات او ايه النصايح او ايه الدروس المستفادة؟ اول حاجة عشان اقول التوصيات والنصايح يبقى اجي على المسببات والغيها، ما اعملهاش. يعني عمر المبنى الافتراضي خلص، يبقى ابقى اعمل حسابي ان انا اشوف مبنى تاني وشقه تانيه ومحل تاني، خلاص اخليه. الشغل يعني له الفاظ كده كتيره، لكن في النهايه الشغل اللي بيتعمل او بيحاول يعمله انت اللي هتحاسب، لانه لو وقع انت اللي هتموت مش حد تاني. ما علينا. المهم يبقى اذا الاخلاء في حاله انتهاء العمر الافتراضي الى المبنى، دي واحد. رقم 2 عدم استغلال المبنى في غير الغرض الانشائي المنشأ به. ما ينفعش عشان واحد هيدفع زيادة او هيعمل مش عارف ايه اسيبه يقلب لي الشقة السكنية الى مخازن، يقلبها لي الى ورش. هو هيدفع زيادة لكن المبنى كله هيجي. طيب دي ايه؟ يبقى لازم نخلي الكلام ده كله والاصل يرجع لاصله. طيب ما جيش ازود احمال جديدة، ما جيش ابني ادوار جديدة، ما جيش احط لي ايه، مش هتجرى حاجة لما ازود شقة بعد ما عمل الشقة. طب ما ازود دورين بقى، المبنى يا عم ما شاء الله زي الفل، اتكل على الله اعمل. عايز اقول حاجة في الجزئية ديت. علميا وهندسيا المفترض ان اي حد متخصص في هذا المجال يقدر يديك الافادة الحقيقية، مبنى يستحمل ولا ما يستحملش. خلاص ده اللي بتقوله كتب، لكن خلينا نقول الواقع انك ممكن في الزمن اللي احنا فيه والزمن اللي عشناه اللي سابق تلاقي واحد يديك تقرير زي الفل باللي انت عايزه، هو مفيش امانة، بيبيع ورق فيقول لك لا ده المبنى يستحمل، هو غشك. يبقى اذا الامانة في الموضوع تقتضي ايه؟ ان لازم ارجع وتأكد من اول واحد بنى المبنى. اللي بنى ده هو اللي عارف لما كان بيبني والمقاول او الشركة تقول له نزود كذا عشان كذا يا حاج او كذا يا باشمهندس او كذا يا استاذ، يقول لهم لا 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 انا مش عايز اكتر من كده. فهو الحقيقي اللي عارف المبنى بتاعه يستحمل ايه، غير كده. المهم طيب تلافي ازالة اي جزء رئيسي انشائي في المبنى. ما شيلش عمدان، ما شيلش حوائط حملة، ممنوع. مش عشان المحل اوسعه واعمل له ديكورات معرفش ايه او معامل ولسه هو عقار محترم ذو تصميم اثري
معتمد في المميز اثريا او مميز عمرانيا في شارع قصر النيل من سنه او سنتين، انهار عشان واحد برضو عمل القصه ديت عشان يوسع، فمبنى بالضخامه دي كلها انهار، ده طبيعي يعني. المهم ضروره اجراء الصيانه اللازمه. طيب الصيانه في ايه؟ عشان برضو بعض الناس بتصرف فلوس على الدهانات، الاسانسير، اللي مش عارف الايه، ويجوا عند حته مهمه قوي اللي هي تدمر المبنى وما يصرفوش عليه. مش المظهر ومدخل العماره هو ده اللي اصرف عليه وابقى مبسوط كده وسعيد عشان ابقى منظري حلو قدام الناس، لا. الاهم ان اجي اعمل الصيانه في الاماكن او في شبكه الصرف الصحي للمبنى، هو ده الجزء الرئيسي المؤدي لانهيار المبنى. ركزوا معايا، الجزء الرئيسي اللي بيقصف عمر المبنى هو الصرف الصحي، شبكة الصرف الصحي. عدم الصيانة، عدم الإصلاح، عدم استخدام مواد جيدة أو معتمدة هينتج عنه تسريب. التسريب ده هينزل هيبدأ ياكل. خلينا نتكلم في جزء مهم وهو الجدران اللي بنشوفه كلنا النشا، وحطيت لكم صور وحطيت لكم صور تاني. الجزء ده بالكامل بتلاقيه نعشع ميه بيتشاف من بره. ده معناه ايه؟ الميه دي فيها املاح. الميه دي بتشربها ما بين الطوب العادي اللي مبني بيه الجدار، ولو حتى كان في عمدان، يعني هو ممكن ميبقاش في عمدان، بس المفترض هنفترض ان في عمدان شايله الجزء ده. الكونكريت او الخرسانه او الاسمنت والحديد بيحصل له تأثر وتآكل ويتفتفت ويتهري ويصدي. الحديد يتحول الى صدأ، مفيش اي عمود حديد فيه بسبب المية العادية، فما بالك بالمية اللي هي بها املاح. بيتحول الى العمود الى حتة، مش عارف ادي المثال، بس هو في حاجة كده بتبقى كده تقف او اعملها كده تقوم واقعة كويس. فالجزء ده بالكامل بيبقى جزء خطير ومؤثر في جسم المبنى. لما الجزء ده يقع اللي فوقيه بيقع، ممكن يؤدي لانهيار كامل للمبنى. حوادث كتيرة رحناها واشتغلنا فيها، وكان المسبب الرئيسي للانهيار هو الصرف الصحي. يبقى اذا زي ما بقول لازم يبقى عندنا في حياتنا وفي اسلوب منهجنا، خلينا نتكلم على الناس. يعني انا كل اللي اقدر اقوله واوجهه للناس على المستوى العام وعلى المستوى التنفيذي. ما اقدرش افرض ولا اقدر، لكن بوجه توصيات. يعني احنا لازم نحذر ونصرف كويس قوي وما نستخسرش خالص في صيانة هذا الجزء، وهو المناطق الخاصة بشبكة الصرف الصحي للمبنى. حمام ومطبخ لازم نركز في الجزئين دول. الحمام والمطبخ، المناور عموما، لو باشت المبنى هيقع قولا واحدا، حتى لو هو لسه مبني بقاله 12 سنة ملناش دعوة، هيقع خلاص. يبقى اذا كل واحد عارف بيته، عارف شقته، شايف عمارته. بلاش الاستخسار، بلاش يجوا يجمعهم تلاقيه مش هين عليه يدفع. بلاش يجي الميه بتعمل مش عارف ايه والجار يقول لك ده بتنزل مش عارف ايه تحت وبوظت لي مش عارف الايه. بلاش. سيبك بقى من انك هتتسائل بقى على انك
مش هي دي المشكلة بتاعتنا بقى، والجزء بقى الأمانة والدين والحساب، مش هي دي مشكلتنا دلوقتي. لكن أنت هتوقع المبنى بغباوتك، اسمحوا لي أقولها باختصار، بغباوتك. توقع المبنى عشان عايز توفر 200 جنيه 500 جنيه 1000 جنيه، يطلع اللي يطلع، مش هيزيد عن كده. كويس؟ مستخسر. طب ما انت هتوقع المبنى، انت ممكن اولادك يموتوا فيه. ايه الغباء ده؟ فما اهم توصية اقدر اقولها لحضراتكم، عدم اهمال الصيانة في الصرف الصحي، مطبخ وحمام. ما اسمحش بان المية والرشح يوصل للجدران والعمدان والسقف، ما اسمحش، لان ده انت عايز تموت. انت عايز تموت، طب انت عايز تموت في داهية، لكن جيرانك ذنبهم ايه؟ اتمنى، يعني انا قد اكون حد، بس الحاجات اللي جد لازم يبقى فيها الواحد حد زيادة عشان المعلومة توصل. النصيحة الأخيرة، لازم لما نعمل حاجة نلتزم، ومش لازم نفهمها بأن أحسن حاجة هي أغلى حاجة. لا، أحسن حاجة هي أفضل حاجة مطابقة للمواصفات، وأفضل حد بينفذ أو بيركب. فلازم أتخير وأنتقي الناس اللي بتنفذ لي حاجات إنشائية، الناس اللي بتنفذ لي تأسيس صرف، عشان الحاجات دي هي اللي قادرة تقصف عمر المبنى. مبنى خلص عمره الافتراضي أو في أضرار أو تبين حدوث ضرر ليه، لازم إخلاءه. مفيش بعد الروح يا جماعة. الروح هي أغلى شيء وهي أمانة. فيما عدا ذلك في الفلوس، في الكلام الفارغ ده، دي تأتي في الدرجة العاشرة بعد الروح والحفاظ عليها. أتمنى أكون اختصرت الموضوع، بسطت الموضوع. أتمنى من حضراتكم أي حد يشوف اكتشف معلومة، بص على حاجة ولقى حاجة من اللي أنا قلتها عنده في بيته، فورا ينفذها، فورا يصلحها، يعرف غيره. النشر، الشير للفيديو، الشير للكلام، حتى مش لازم الفيديو، بس أنا بفضل الشير للفيديو، الاشتراك في القناة. أتمنى لحضراتكم السلامة وتحياتي، وشكرا على حسن المتابعة.